السلام عليكم ومرحبا بكم في درس جديد. اليوم ان شاء الله غادي نديرو لو كول شوميزي. لو كول شوميزي تيكون على هذا الشكل، كتبوا له السميه. الشكل ديالو تيكون بحال هكا. هذا هو العنق، الميليو وديال لا شوميز. هنا تيكونوا سطايف، هادو لي زيبول تيكون وهذا الكول. دونك هاد الكول هذا تيتكون من بزاف لي بياس. دونك اول حاجه تيتكون من لو بيي دو كول، بيي دو كول. هاد البيي دو كول هذا هو لو كول ديال هاد القميجه ديال لا شوميز. البيي دو كول هو التحتاني اللي هز هاد الكول هذا، دونك هو البيي ديالو هو اللي هزو كيكون لتحت، هو اللي تيكون فيه صدايف، وعاد هذا تيكون طايح. شنو كنسميوه؟ لو طومبون دو كول، يعني هو اللي طايح. دونك هذاك لو بيي وهذا لو طومبون. دونك لو بيي هو اللي هزو، لو طومبون هو اللي فوق، و لا كاسور هي ديك التهريسه. دونك هي هاد البلاصه هادي هي غادي تكون تعمل زعما من لي بياس اللي كاينين، تتكون منهم الكول، تتكون منهم لا كاسور. دونك عندنا ثلاثه لي بياس. بيي دو كول هو اللي تيهز الكول، لو طومبون دو كول هو الفوقاني هو اللي تيطيح فوق البيي، لا كاسور هي هاد الكاسور هادي ديال الكول هنا فين تيكون لاسباس بين هاد الجوج. هادو هما لي بياس اللي تيتكون منهم. دابا ندوزو لي ميزور نيسيسير باش نصايبو كول شميزية. غادي نحتاجو انكولور دوفون هي الاولى، يعني نحتاجو هذا هو الكورساج، نحتاجو هاد الدوره هادي، الدوره ديال لونكولور دوفون. وغادي نحتاجو عشرين لونكولور دو. وغادي نحتاجو البوطون، ولا الصدفه شحال فيها ديال لي سنتي. دونك غادي نحطو هنا شي ارقام نعتبروهم كاينين. دونك كنحتاجو انكولور دوفون حنا نعتبروه 12، انكولور دو نعتبروه 8، والبوطون نعتبروها 2 سنتيمتر. هادو هما لي ميزور. نعاودو باختصار. الكول شوميزي كتكون من بيي دو كول هو التحتاني اللي كيكون لتحت، هو تحت هاد الفوق هاد البياس هادي كيكون فيه صدايف، هو تيكون شاد هنا في ليبول. لو طومبون دو كول هو هذا الطومبون هو اللي كيطيح، يعني هو هاد الفوقاني اللي تيكون فوق بيي دو كول. ولا كاسور هي هاد البلاصه هادي فين تيتهرس الكول، فين تيتصنع. لي ميزور نيسيسير انكولور دوفون انكولور دو بوطون. دونك الطريقه بحال هكذا. غادي نبداو. اول حاجه غادي نديرو البيي دو كول. دونك البيي دو كول باش نخدموه كنحتاجو شحال بغينا في العرض ديال البيي دو كول، شحال بغينا هاد الارتفاع هنا في العنق، شحال بغينا الكول يكون طالع، شحال ما بغينا يكون طالع. انا مثلا غندير 3 سنتيمتر مثلا. عندي هنا واحد الزاويه قائمه، انا نكبر شويه باش يبان لكم باش ما نديرش داكشي صغير. ها هو
حنا نعتبروا القياس هذا هو هنا دونك هذا هو 3 سنتيمتر. شنو اول حاجه كنديرو هي غنخدموا لونكولور دو عاد لونكولور دو. دونك لونكولور دو هو 12 هو 8 هكا. دونك كنديرو مثلا هنا دونك هنا 8 سنتيمتر يعني اونكولور دو الدوره ديال الظهر هي الاولى. من موراها تنديرو اونكولور دو نعتبرو هنا اللي هو 12 سنتيمتر. هاد 12 سنتيمتر هي اونكولور دوفون. دونك ملي بدينا نبدا من الظهر هذا هو نص الكول من اللور من العنق من اللور درنا الدوره ديال العنق ديال اللور. دابا درنا الدوره ديال العنق ديال القدام اونكولور دو عاد اونكولور دوفون. هنا ضروري كتكون لنا زاويه قائمه دونك اختارينا واحد الزاويه قائمه هنا. هنا هبطنا بارتفاع شحال بغينا يكون في الكول هنا شحال بغينا في الارتفاع. وعاوتاني حطينا هنا اونكولور دوفون وهنا اونكولور دو هو الاول عاد اونكولور دوفون هنا. شنو خصنا نزيدو؟ خصنا نزيدو قياس ديال الصدافه. قياس ديال الصدافه حتى ما عندنا الصدفه فيها 2 سنتيمتر دونك تنزيدو 2 سنتيمتر باش فيه تنديرو العوينه ديال الصدفه. احتمال فيها 1.5 كنزيدو 1.5 فيها سنتيم كنزيدو سنتيم على حسب شحال كاين في البوط. دونك حنا البوط عتبرناه هنا سي بون. هادشي غادي نكملو نكملو 3 سنتيمتر ديالنا هنا وهنا. ندير واحد الخط نيشان باش نكملو المستطيل ديالنا. كنا تنديرو دابا مستطيل عاوتاني نديرو لو دو عاوتاني دوفون واللاقي والبوطون صافا واللاقي. شنو كنت يبان لكم كيفاش طريقه سهله خاصة غير نكونو ضابطين لي ميزور وصافي. دابا بعد ما درنا هادشي هذا كله ها هو هاد الدوفون هادي نعزلوها دونك شنو غادي نديرو دابا. هاد النقطه هادي فين سالا لونكولور دو فين سالا شنو غادي ندير. غادي نطلع هنا غادي نطلع هنا بواحد ونص باش الكول يجي داير هاك بحال دابا الكول. هاد المورسو هذا ديال الدوفون هذا لو دو هذا دوفون. هاد المورسو ديال الدوفون البوطون غادي نديرو بحال الازاحه. هو هكذا هو مثلا هو هاد المسطره هادي هو بحال هكا. ندير واحد الازاحه الفوق بواحد ونص غنطلعو بواحد ونص سهله. هاد الطرف هذا غنطلعو كامل بواحد ونص. كيفاش غادي نطلع هنا بواحد ونص نعبر هاد المسطره نلاقيها مع هاد النقطه هادي حيت هنا سالا لودو. دونك بما ان هنا سالا دونك هنا غنطلع. حنا بغينا نطلعو هاد المورسو ديال الدوفون دونك لحد هنا. دونك كنلقيو من هاد واحد ونص حتى لهاد النقطه هادي. شنو غادي نديرو هنا نجيو لهاد الملاقيه هنا في السالا. هاد الزاويه القائمه اللي هنا حتى هي غنردوها هنا عندنا زاويه قائمه دونك خصها تولي حتى نحطو المسطره نيشان على هاد البلاصه هادي ونطلعو فوالا. نعبرو هنا عاوتاني هنا 3 هنا 3 دونك حتى هنا 3 اللي كانت هنا حتى هي غنطلعها. هادشي كله اللي تخدم من هنا بحال كنحولوه لهاد
الطرف اللي طلعنا هنا. دونك 3.5 3. دونك عبرنا 3 كنلاقيوها مع صافي. كاين ها هو هاد المورسو اللي كان هنا طلعناه بواحد ونص. داكشي كل اللي كان هنا طلعناه. دابا هاد البليصه هادي هي اللي فيها الصدفه، خصنا نديرو لها واحد القنيات هنا ما تبقاش هكا تولي دايره. ندير البوطه بحال هكا ندير لكم واحد اللون باش يبان لكم. باش لكم الخضر غسلوها. ها هي صافي. دونك ها هي هنا الصدفه فين كاينه هاد البلاصه هنا. دابا غادي ندير واحد العمليه مهمه. هاد البلاصه عندنا بوانتي شويه، دونك ضروري كنخدمو بلاكوب. كناخدو البلاصه هكذا دايره كنمشيو حتى لهنا وتنقادوها بالمسطره نكوبيوها. تنجبدو المسطره كيف ما هي عندي هنا فيكس، ما كنهزهاش كنخليها في نفس البوزيسيون ونهبطها باش تعطيني نفس لالين باغاليل. هاد لالين اللي فوق يجي هذا باغاليل ليه يجي خوه، ماشي نحطو هنا ونعاود نهز بحال هكا نحطو يجي هنايا بحال هكا ولا بحال هكا. لا، كيف ما حطيتو هنا كيف ما تنهبطو هنا باش كيجي نفس المسافه بيناتهم، وهاد الخطوط تيجيو بجوج موازين باغاليل. دونك حنا درنا هنايا نرسم لكم هنا باللي درنا ديكور. عاوتاني هنا نزيد عاوتاني دابا نكملو بالفتح. نعزلو هاد الكول كامل هاد دابا صافي. دابا ولا مورسو واحد باش يبان لينا صافي. ما هو صافي ولا دابا واحد. دونك هذا هو البيد كول، هذا هو اللي تيهز الكول. البيد كول هو هذا. دونك جو بونس كيبان واضح. البيد كول هو هذا 3 سنتيمتر. دونك حنا اختارينا نديرو 3 سنتيمتر في العرض. وهنا درنا لونكولور دوفون لونكولور دو طلعنا بواحد ونص. واحد الازاحه درناها، زدنا البوطه درنا الازاحه، درنا هنا الدوره ديال الصدفه باش ملي كتسد الصدفه كتجي بحال هكا فلاش ريميز. وهنا درنا هنا ليكور باش ما تبقاش هاد البلاصه هادي بوانت لاكور. كيف ما حطينا هنا كيف ما هبطناه باش كتبقى باغاليل كتجينا نفس المسافه هنا بيناتهم. دونك هذا بيي كول دو غادي ندوزو نصايبو هاد الفوقاني هذا اللي هو لو طامبون دو كول. لو طامبون دو كول تا هو تحسبو فيه نفس لي ميزور، غير هو بلا بوطه بلا صدفه، نفس لي ميزور بلا صدفه. دونك تنحطو عاوتاني وتنشوفو شحال بغينا فيه في الارتفاع. هو بوحدو عاوتاني الارتفاع ديالو كيكون كتر ديالو. دونك بغينا كلاسيك وكبير لي لين كلاسيك تنديرو فيه 7 6 8 في هاد الحدود. دونك تنختارو حنا شحال بغينا في العرض ديال الكول. بغينا كول انا مثلا غندير دابا 6 سنتيمتر 7 ولا 7 ونص كتجي شويه كول كبير كول كلاسيك. دونك حنا نختارو دابا 6 نختارو 6 ولا 5 ونص. غادي ندير على اساس ان العرض فوالا. دونك 3 4 5
7. دونك حنا اختارنا هنا 6 سنتيمتر، قلنا 7 ولا 7 ونص، ولا كيجي كلاسيك كيجي كبير. دونك 6 5 ونص كيجينا شويه عادي نورمال. دونك دابا شنو غادي نديرو، حنا درنا دابا هنايا ارتفاع الكول، درنا ديك 6 هنا حتى هنا، غادي نديرو 6 هنا، غادي نعبرو بسم الله. كنكملو المستطيل عاوتاني، كنعبرو عاوتاني لو دو، وعاوتاني devant devant كتلك صافي. دونك هادو الظهر الديفون الامام. دونك هاد الجوج هادو درنا بحال هنا لو دو لطوفه بلا بوطه، ما نديروش البوطه. شنو غادي نديرو دابا، غادي ناخدو هاد الخط الفوقاني غادي نخرجو 2 سنتيمتر، كنخرجو ب2 سنتيمتر. عاوتاني هنا غنطلعو ب2 سنتيمتر فوق التاني. دونك هنا غنطلع ب2 سنتيمتر، وهنا كنخرجو ب2 سنتيمتر. طلعنا هنا خرجنا هنا وهنا. شنو غنديرو دابا، نلاقيو هادي مع الكول، مع كمالة الكول، داك الجوج اللي خرجنا يعني ولا لنا كان هكذا ولا هكا. ما هو هاد القنيت هذا راه هو هذا، وهاد القنت في الكول هو هذا، وهاد الشوكه هادي باش كتجينا هكا ماشي مستطيل، باش كيجينا هكا. دونك تجينا هنا بحال هكا، هنا لي بوطون وهنا كندخلو بهاديك الجوج اللي قلنا. غير هي حاجه وحده، هنا خصها تكون واحد الزاويه قائمه شويه يعني ضروري. كنديرو غير واحد 2 سنتيمتر ولا 3، كنستابيليزيوها وكنعاودو نلاقي ونقادو بلا كوب. دونك هاد الجوج اللي طلعنا راه هي الظهر، هي لو دو، يعني ما تجيش طويل وكيبقى كيتعذبنا في الموفمون العنق، لا كيجي قصر، كيجي قصر حيت كنحركو عنقنا ديما من اللور، تيبقى يتكمش تيجي قصر. وهنا كنخرجو بجوج باش كنديرو هاد الشوكه د الكول اللي هي هادي القنيت هذا. وهنا كنختارو واحد 2 سنتيمتر حتى ل 3 كنديروها زاويه قائمه وتنلقاو مع هاد النقطه هادي. دابا غنديرو لاصوغ هنا باش يتقاد هادشي. هنا دونك صافي مزيان. نختارو شي كولور، نختارو غونج، كنطاسيو دابا هنا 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 كامل ديما خصنا نعزلو بلي فوق باش كنعرفو كمال اللي كملنا هاد الباطر ساليناه نكملنا قادينه، بحيث نعزلو لي مورسو اللي هما تقادو. كذا لي مورسو فينا اللي خرجوا لنا كنكادريوهم باش كنعرفوهم كنميزوهم. دونك لاكو فين درنا هاد المره هنا هادي هكا، حتى هي نفس الاتجاه هادي هكا، وهادي هكا هكا هكا. الكوب كنديرو كنديرو بالفير هكا فيو على اساس هنا دي كوب
هذا القميص هو هذا. هذا هو هذا. او لا كاسور هي هاد البلاصه هادي، هي اللي درنا بلا كوب دابا، هادي هي الكاسور، هي هاد الخط هذا، هي هذا كامل، هي اللي قدينا بلا كوب هنا لتحت كامله. هادي لا هي هادي. دونك لا كاسور هي هادي. دونك صافي هادشي اللي كاين، بيد كول، لو طامبون، لا كاسور. دونك صافي هادشي اللي كاين فريمون. فكرة سهلة بزاف. كنديرو المستطيل ديالنا، كنديرو فيه الدوفون لو دو البوطون، كنديرو واحد الازاحه بواحد ونص هنايا، كنديرو هنا الدوره ديال ديال البيت كول فين تتركب البوطه تجينا كوبي، وكنقادو هنا في لاكوب باش كتجينا باغاليل هنايا. نفس العمليه عاوتاني كنديرو الدوفون لو دو، كنديرو ارتفاع شحال قلنا في البيت كول درنا 6، وكنخرجوا بجوج هنا ونطلعوا هنا بجوج، نلاقيوهم نديرو هنا واحد الزاويه قائمه واحد 3 ولا 2 سنتيمتر عاد نلاقيوهم باش ملي نتفصل هنا اوبلي، باش هنا نتفصل اوبلي ملي نحلوها ما تجيناش الشوكه، ما تجيش داف. دونك اي بلاصه كتقطع اوبلي ملاقيه كتجينا زاويه قائمه باش ما عمر باش يجينا الداف. هنا كنديرو لا كورب هكذايا، وهذه هي لا كاسور ملي كتخيط كتهرس في ديك الجهه. دونك هادي لا كوتور لا كاسور. هنا راه لا كوتور كذلك، هنا انا ندير لكم دابا التدخين هنا فين تنخيطو. دونك هذا تنخيطو في هذا. دونك بور المومون هادشي اللي كاين. خدينا لي ميزور من الكورساج ديال الكول ديال الكولور. الكول ساهل، خاصو غير 3 ميزور، وخاصنا نعرفو لي زيتاب وصافي. دونك نتمنى تكون وصلتكم الفكره، ونتلاقاو ان شاء الله في الدرس الجاي.